بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم خياتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله هنا رايحين نديروا دي صابلي بلا موس وشوكولا وبلا ديكوراسيون حتكون بلا بطاطا تختيني من الفوق. يعني هذه الوصفه دومونداوها من عندي بزاف فيسبوك، كل مره يبعثوا لي في البريفي حطينا لا روسيت حطينا لا روسيت، وانا ما عليا غير نلبي لكم الرغبات ديالكم. يعني صبروا عليا كما قلت لكم بالعقل ان شاء الله راني حنحط لكم كامل لي روسيت. بون انا اليوم راني حندير اون كونتيتي كبيره، مي هنا وجدت لكم مقادير قيس 250 غرام تاع المارغرين. انا راني حندوبلي المقادير، يعني في الاخر كي راحوا تشوفوا العجينه كميه كبيره ما تنخلعوش. انا حندير 500 غرام. دونك لهاد لاباط واش نسحق؟ عندي 250 غرام تاع لا مارغرين بدرجه حراره الغرفه، عندي 4 صفار بيض، عندي كاس تاع المايزينا، كاس تاع سكر غلاس، 2 مغارف تاع الكاكاو، وكاس تاع قهوه سريعه الذوبان، وهنايا عندي اروم تاع القهوه واروم تاع كراميل وساشي تاع لا ليفور. دوك هاتيك انا نجي نجيب البيتخان تاعي ونبداو الوصفه كامل كيف. دوك هاتيك البنات هنا واش درت؟ هنا اللي ما عندهاش البيتخان تخدمها بيدها، يعني كيما لي صابلي نورمال. وشنو في المرحله الاولانيه كي نديروا المارغرين والبيض والسكر راكو رايحين نديروهم دو بريفيرونس بالباتور، سينو خدموهم مليح بيديكم. هنا راني درت زبده تاعي، راح نزيد سكر غلاس، راني رايحه نزيد قلنا كاكاو والنسكافي، انا حنديرهم كامل هنايا هكذا. دوك هاتيك نخلط هادوما تري بيان بالفوي، ومن بعد هاتيك نعاود نولي لكم. دوك هاتيك البنات بعد ما طلعت مليح الزبده تاعي مع السكر والكاكاو، واش راني حندير؟ انا حندير زوج مغرفه عفوا تاع عطر الكراميل، مغرفه كبيره تاع عطر الكراميل هكذا، يعني عمروها مليح راح تعطينا ذوق بزاف مليح لي صابلي تاعنا هكذا. واش راني حنزيد معاها؟ راني حنزيد عطر تاع القهوه، مغرفه كبيره تاع عطر القهوه هكذا. وهنا واش راح نزيد؟ حبط كامل الكميه تاعي تاع لاغوم اللي عندي هكذا. واش راح نزيد؟ دوك هذيك هنا راني حنجيب صفار البيض وراني رايحه نزيد بالوحده ونخلط، نزيد بالوحده ونخلط حتى نكمل الكميه تاعي كامله ونعاود نولي لكم. هايليك البنات بعد ما خلطنا كامل البيض زدتو يعني كما قلت لكم بالحبه هكذا. دوك هاتيك واش راني حندير؟ قلنا عندي الكاس تاع المايزينا راني رايحه نزيدو لداخل هكذا. وحنا البنات عندي ساشي تاع لا ليفور راني حنزيد نغربلو هنايا فوق المايزينا هكذا. فوالا دوكا واش راح ندير؟ راني حنبدا نزيد الفارينه بالعقل ونخلط حتى تولي عندي اون بات يعني كيما تاع لي صابلي، اون بات تكون ماشي ناشفه بزاف وماشي طريه بزاف. دوكا هاتيك انا نكمل نطمها كامل بالفارينه ونعاود نولي لكم. الفارينه البنات ما عندهاش يعني كميه محدده تاع الفارينه، يعني كيما نعرفوا البيض كاين اللي كبير كاين اللي صغير، وثاني النوعيه تاع الفارينه تختلف من ماركه لوحده اخرى، كاين اللي تشرب كاين اللي ما يتشربش. دوكا انا نكمل نطمها كامل ونجو نكملوا كيف. هنا دوك هاديك البنات هاي ليك لاباط تاعي بعد ما طميتها كامل بالفارينه هاي ليك، يعني تجي طريه وميم طون ما تتلصقش. دوك هاتيك نجي ناخذ اون بارتي من العجينه. هنا قلت لكم لاباط هذه البنات انا درت قيس 500 غرام، يعني عطيت لكم مقادير تاع 250، مي انا دوبليت المقادير يعني نسحق كميه كبيره. كنت حندير لكم تاع 500 غرام، من بعد قلت بالك كاين اللي في الدار يحبوا يديروا غير كميه قليله برك، يعني انا عندي هنا كوموند يعني دومونديوها لي بزاف هاد الحلوه لي كليونط تاعي. دونك هاتيك واش ندير؟ نجي ندير كميه خفيفه برك تاع الفارينه هكذا ستر هكذا، نسقمها كامل بيدي. وهنا نجيب الحلال، يعني نروحوا لها غير بالعقل. هاد لاباط يعني تجي بزاف طريه باسكو فيها غير جون دوف، وزدنا درنا لها ثاني المايزينا. دونك هاتيك انا نفتحها كامل هكا ونولي. هايليك العجينه تاعي هنا راني حليتها. دوك هاتيك واش راح ندير؟ عندي هاد الطابع، يعني كل وحده تخير طابع اللي عندها تحديد ولا بلاستيك ولا ما يهمش. نجي نطبع دوائر هكذا كامل ونحطهم في السنيوه تاعي. طيب هنا البنات الفوق
قبل ما نبدا نوجد العجينه كي وجدت لي زانغريديون شعلت الفوغ تاعي يعني يسخن. هنا ما كان لا تحطوها ما كان لا تخليو لاباط تاعكم تريح، راح نطيبوها مباشره. واللي تجيها هاد العمليه واعره فوق تخاف تلصق لها ولا راح تحل في بابي كويسون ولا في ساشي، كل وحده فاش موفا تحل. يعني نحلها هكذا تجيني سهله هكذا، نطبعها كامل. وهنا راح ناخذ لاكوبات تاعي هكذايا ونحي، راح تجيني تقعد يعني تشد لافو الشكل تاعها يبقى هو. هنايا عندي سنيوه راني حنستفهم كامل كي نطبعهم ونستفهم كامل في سنيوه نطيبهم، ومن بعد هذيك نكملوا لا ديكوراسيون تاعنا. دوكا تيك البنات بعد ما خليت لي صابلي تاعي طيبوا، انا راح نجوزو نوجدوا لا موس وشوكولا. واش راح نسحق؟ هنا عندي كيله تاع لا شونتيي، الكاس اللي يرفد 250 ملل، وعندي كيله تاع الماء بارد هكذا. وهنايا عندي 200 غرام تاع شوكولا ذوبتها ما زدت لها والو، شوكولا وحده ما تزيدوا لها لا زيت لا حتى حاجه، ذوبتها وخليتها هنا تبرد، سبقت فيها هي الاولانيه. دوكا هذيك واش راني راح ندير؟ راح نحكم لو بول تاع البيتخان تاعي، راني راح نحط فيه كاس تاع الماء، نزيد عليه كاس تاع لا شونتيي هكذا، وراني رايحه نطلع لا شونتيي تاعي نورمال يعني عاديه. ومن بعد كي تطلع لا شونتيي نبدا نزيد عليها شوكولا على دفعات. هنا كيما قلت لكم سبقت في الشوكولا ذوبتها هي الاولانيه، هاي ليك بارده عندي يعني ماشي بارده حتى تعاود تجمد، مي بردت نقصت لها هذيك سخانه. صافي كنطلع لا شونتيي تاعي ونبدا نزيد لها شوكولا غير بالعقل حتى نتحصل على الموس ونعاود نولي لكم. وهنا في هذه العمليه لازم لو باتور البنات، ما تقدروش ديروا العمليه هذه زعما تقولوا بالفوي هذاك بالضراب اليدوي ولا نو، ما تخرج لكمش، لازم الباتور. دوك هاتي كان نطلعها ونعاود نولي. هاي البنات لاموس اللي تحصلت عليها، الخليط تاع شوكولا دايبه مع لا كريم مع لا شونتيي. دوك هذيك واش راح ندير؟ عندي هنا اون بوش جوطات راني رايحه نعمرها ونجوزو نديكوريو كيف. دوكا البنات هاي ليك لاموس تاعي بعد ما عمرتها في اون بوش جوطه، دو بريفيرونس يعني تخلوها تبرد ديالو كان نص ساعه فريجيدير باش تحكم روحها مليح، كي نكلاصيوها ماشي رايحه تخرج لنا. وهنا واش عندي كميه من شوكولا تاع طالع، يعني كل وحده واش من الماركه تحب تستعمل، نوتيلا ولا يعني كاين بزاف عده انواع في السوق. دوك هذيك هنا واش راني راح ندير؟ ناخذ الحبه تاع الكاطو تاعي، يعني شوفوا طيبوها كما نعرفوا كاكاو ما لازمش يحمر داخل الكوشه، نطيبوها ابلون. واش راح ندير؟ راني راح نجي نعمر هنايا هكذا ونخلي مكان هنا في الوسط. واش راح ندير فيه؟ راني راح ندير فيه كميه تاع شوكولا طالع هكذا، ونغلق بحبه ثانيه يعني باش تجينا كميه تاع الكريمه يعني باينه. انا هنا لاموس تاعي ما خليتهاش بردت مليح، يعني قلت لكم دو بريفيرونس خلوها تبرد، كي تبرد رايحه تجمد هذيك الشوكولا وتشد روحها كامل هكذا. ونجي نمسح هنا الاطراف وين هكذا. هاي ليك صابلي تاعي. دوكا انا نكمل نعمرهم كامل بنفس الطريقه ونجو نكلاصيوهم كيف. دوكا نجو نكلاصيو لي صابلي تاعنا بلا موس وشوكولا. هنا ذوبت كميه تاع شوكولا وزدت لها شويه برك تاع الزيت، يعني ما زدت لها لا حليب لا ماء هكذا. نحكم لي صابلي تاعي، نجي ندير شوكولا هكذا من فوق، يعني طريقه عاديه نكلاصيو بها كامل يعني الكاطو تاعنا. نخبط هكذا شويه باش يحبط هذاك ليكسي تاع الشوكولا. هنا راني دايره بابي كويسون من تحت وعندي لاغري باش الشوكولا اللي حتقطر لي راني حنعاود نريكوبيرها يعني نورمال ونعاود ندوبها. دوكا انا هكذا نكمل نكلاصيهم كامل ونعاود نوليو. نعملك البنات لي صابلي تاعنا هنا بعد ما نشفو. هنا واش عندي اون بوش جوطه هايليك، وعندي درت فيها لا باطا تارتيني لداخل، وانا حنجي ندير هكذا دي غوزاس من فوق. يعني لا باطا تارتيني تاعكم كما نعرفوا دوكا يسخانه شويه حتجي دايبه، خلوها فريجيدار يعني ماشي بزاف، ماشي حتى تجمد وما تقدروش تخرجوها، واحد 5 دقائق فريجيدار
وتجو تخدموا بها. فوالا يعني هاد الصابلي راح يجي بزاف بنين، يجي هايل يعني شكلا وذوقا، يعني ما شاء الله حاجه بزاف شابه. فوالا دوك انا نكملهم كامل ونعاود نولي. هذه هي البنات كانت وصفتنا نهار اليوم، صابلي بلا موس وشوكولا، يجي بزاف بنين بزاف هايل. انا هنا حطيته في هاد لي كيسات، يعني كل وحده عندها حريه الاختيار كيفاش تقدموا. هنايا هاي اللي كان قسمت لكم حبه، شوفوا كيفاش جا لداخل ما شاء الله، يعني طبقات باينين. صابلي يعني يتفتت مرمل وحده وحده يتفتت. انا الا كانت عجبتكم وصفتنا نهار اليوم، عليكم غير ديروا جيم وتشتركوا في القناه هكا باش يوصلكم من جديد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.